السلام عليكم ورحمة الله المتتبعين الغاليين، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. يلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله بالصحة والسلامة وباش كاع تمنيتو. اليوم ان شاء الله كيف كتشوفوا البنات جبنا لكم انواع ديال التكاشط هكا بالالوان اللي زوينة بزاف وبالخياطه ديال المعلم، شي حاجة اللي جديدة يا البنات ديال 2024، شي حاجة موديلات اللي دارجين في السوق. هذه هي الموديلات اللي دارجين وبالخدمه تاع المعلم، بالزواقات رائعة البنات وبالالوان اللي زوينة. قلت علاش لا ما نتشاركش مع هاد la vidéo مع البنات. كي كتعرفوا هاد الصيف ان شاء الله راه كاينين الحفلات، الاعراس، البنات كيكونوا حايرين في اللبس ديالهم، كيبغوا هكا يشوفوا التكشيطه اللي خارجه في السوق اللي دارجه عن النوع كيفاش، اللون كيفاش. قلت علاش لا هاد الفيديو ما نتشاركوش معكم باش تشارجين دابا. والزواقات اللي كاينين راه هي سلام تلبسيها، تكشيطه تلبسيها وانتيا مرتاحة فيها وزوينه. هادشي اللي كاين البنات، نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ولا عجبكم اخواتاتي ولا خويا وانت كتفرج الله يجازيك بخير. ما فيها باس تضغط على داك الزر ديال like، واللي ما متابوناش يتابونا ان شاء الله باش يوصلوا الجديد. نتمنى ان شاء الله الفيديو تم لكم ينال الاعجاب ديالكم. تبارك الله عليكم البنات، مع فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، الى اللقاء، فرجه ممتعة.